برمي حوالي 60 ملايه فوق بعض اهو زي ما انتم شايفين اهو. نقطع كده اهو، بعدين بنلمها كده، بنحط واحده وفوق واحده. ورقه من ورقه. انا بقى هوريكم اقدم مصنع جلاش يدوي في الشرقيه. نفرد الملايه الاول على الترابيزه زي ما انتم شايفين كده، بجيب بليه العجين بحطها على دراعي، وبعد كده ابدا افردها بقى ايه على دراعي كده، واروح جاي راميها على الترابيزه وابدا افردها على الترابيزه. وهو الصنيع اللي بيتحكم في سمكه، رفيع تخين يتخن زي ما هو عاوز، هو سمك الجلاش اهو. ايوه بفرش الملايه اهي زي ما انتم شايفين كده، و60 ملايه فوق بعض اهو زي ما انتم شايفين اهو. الملايه دي بتعمل ايه في العجين يعني؟ بتمص ميه العجين. اه ده الحرف بيبقى زياده ملوش لازمه في الشغل، بناخده ونعجنه تاني، اه يبقى الجلاش ايه مربع زي ما انتم شايفين كده. دي المرحله الثانيه. بعد احنا فردناها كده كل واحده ملايه، ودلوقتي احنا بننشف فيها اهي. ده نشا ده يا عم سمير؟ اه ده نشا عشان تلزق. بنقطع كده، بعدين بنشيلها كده، بنشيل كده وبنقطع اهو، بنقطعها كده اللي بقى كده بيقطع المربعات بتاعتها بقى. دي اخر مرحله كده بيقطعها اهي. ادي النشا ما بيخليهاش تلزق، واحده من واحده اهي. كده بقى تبدا ان انت تحط بقى الرقات دي كلها عشان تبيع بقى. ايوه لمينا الجلاش اهو، قلمه بقى بسم الله ما شاء الله. كلها مقاس واحد اهو، جلاش كله مقاس واحد اهو. جاهزه للبيع للمستهلك.